خوتي السلام عليكم، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وتدوزوا رمضان بخير وعلى خير. كنت باديه تنصور معكم ساعة ما صورش. الدنجال قطعته بهذا الشكل هذا ودرتو تفور، يعني احسن من الزيت. هذا رمضان نتسناو من الزيت. وصوبت هنا الكفتة مع الفلفله الحمراء، شرموله ديال الكفتة ديال الدنجال، فيها الحامض مصير، فيها الحامض معصر، كمون، الشونيه، التحميره او بابريكا، كمون، الملحة، شوية الزيت وقزبور معدنوس. دابا نتوما كنعمر فيه هكا، ترجو ليه بحال هكا وتا الاخير، انما ما عنديش كيفاش نصور. المهم راه باين، دروا له هكا. نحطوه هكا تنسالي ونرجع. صاوبت la sauce ديال مطيشه، وديك اللي بقى الشرموله ديال الكفتة خويتها عليه. دابا ندوز نخويها على الدنجال. هنا ساليتو، راه درتو قبل الفطور، في ايام الفطر زعما قبل رمضان، جا غزال. قلت نعاودو معكم في رمضان. ما صاوبتو الفطور، خويو عليه هاد لاصوص هادي. وندخلو الفران. ندخلو الفران تن الشكل الاخير ان شاء الله. نسيت ما كملتش معكم، دير هكا فلفله حارة اللي تيبغيها، هي ما حرش بزاف على حسب اللي بغا تيبغيها. ها يا خوتي الكراطان ديال الدنجال بالكفته، تما الشكل ديالو النهائي. نتمنى تعجبكم الفكرة، ان شاء الله تجربوها بالصحة والسلامة، وكل ما كتمناو. عواشركم مبروكه.